اخويا روح اسلام، اروح عزيزي، حل معاه من ثم اسلام هي وروح. صابر فتحوا لنا ال chantier، وحبه 12 وحبه 14 وحبه 16 وربطوهم مع بعضهم. غدوه يجي قال ها والعرض، هاي 12 قدماه وهاي 14 قدماه وهاي 16 قدماه، بهم يفتحوها لناش كيما الخطرة اللي فاتت ويفزوها لنا. حتى الخطرة اللي فاتت قلبوها، حتى الخطرة اللي فاتت قلبوها تكتوكه والله غير حتى الخطرة اللي فاتت داروها حمودي تكتوكه. ليه افتح لي حبه 12 14 16 حمودي، حبه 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 14 حبه 12 حبه 16. غدوه داي داي يا وليدي، غدوه داي داي. ensemble شيخه، هذه ensemble copie d'original، هذه ensemble copie original، تلبس 12 14 16 و la taille تاعها تلبس نيشانه 14 تلبس 14 و12 تلبس 12 و16 تلبس 16. بسم الله ما شاء الله، couleur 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 خاوتي، motif جديدة، موديل جديد، خدمة جديدة، بسم الله ما شاء الله. شوفوا كي دايرة. وهذه ماشي Lacoste original، copie original، هذه لاكوست تاعها مقلبه الشيخ، هذيك برك تبان ليا. هذه شنو ما الاولاد مباراة ما يهضروش. ها عمي السومه تاع هذه تشكتشوك، هذه السومه هذه تاع تشكتشوك الشيخ. شوف زيدني شوف الشور تاعها صابر، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا ensemble تاع بسم الله ما شاء الله، quantité خاوتي بسم الله ما شاء الله، راهي كاينه la quantité، الالوان كيما راكم تشوفوا فيهم. خاوتي العزاز اللي غدوه جايين ان شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتي راهم دوك يفتحوا لكم حبه 16 سنة وحبه 12 سنة وحبه 14 سنة خاوتي. صابره التيكيات من ثم عايش باه نديروا الاسوام تاع ال ménage من ثم. اللي تحب تجي تشوف خاوتي، تشوف 12 سنة قدامها وتدي واحدة في ال sachet كيما هكذا. النوامر تاعها راهم واضحين خاوتنا، النوامر تاعها راهم واضحين، راهم جاو على برا كيما نقولوها، باه ما تفتحوها الناس كيما الخطرة اللي فاتت. وربي يعيشكم ان شاء الله، ربي يعطيكم ما تتمناو خاوتي. ال quantité بسم الله ما شاء الله، شوفوا الله يبارك، راهي كاينه، راهي تلبس 12 14 16، انا قلت لكم تلبس لباسها هي 16 تاعها تلبس 16 17 سنة خاوتي. la taille تاعها راهي fort شوية، راهي لباسها، راني نقولوا نعاود تلبس 12 14 16 هكذا ensemble الله يبارك. حموديه حمودي عند عبد الهالي برك حمو حمودي افتح لي حبه ان شاء الله يحفظك عمي. 110 برك 110 voilà الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. زيدوا نشوف التيكو تاعها من ثم الله يبارك خاوتي. خدمة مفينيه منظمة مستفه مكتفه قاعدة كيما ال périmée اللي جبناها الصباح البارح هذيك وخلاص. هاي الله يبارك خاوتي ensemble روعه، هاي لباسه شوية. السومه تاعها خاوتنا 110000، السعر تاعها خاوتنا 110000. ensemble خاوتنا تاع 200 تاع 170 راهي ب 110000 عند عمكم بوزيد. بسم الله ما شاء الله، ادعيونا دعوه زينة. تاع 12 14 16 وربطهم وخلاص، مانيش على بالي واش تحب دير خاوتي. بسم الله ما شاء الله، راهي كاينه ال quantité، مرحبا بكم، ادعيونا برك. هذا مكان نجيوكم لهنا خاوتنا. الروبا ميكي ماوس خاوتي كيما عدنا قلنا لكم غدوه رانا نطرحوها، راهي متوفرة، السعر تاعها 40000، quantité راهي كاينه، تلبس من 8 سنين حتى ل 12 سنة خاوتنا. وشني راهي مش لباسه شوية. الغرفيه وفنجان خاوتنا، رانا زدنا عاودنا فرغنا لكم la quantité بسم الله ما شاء الله. رانا كل يوم نجيبوا منها بسم الله ما شاء الله 6 غرفيه و6 فنجان ب 80000 خاوتي بسم الله ما شاء الله. ال quantité راهي كاينه منا، طله خفيفة برك خاوتنا هكذا منا بسم الله ما شاء الله. تريكو تاع 30000 رانا فرغناكم خاوتي سله معمره. تريكو تاع 30000 البهيون الزينة، ها الله يبارك بسم الله ما شاء الله. تريكو تاع 30 رانا فرغناكم منه خاوتنا، ال quantité راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. تريكو تاع 2.25 ثاني خاوتي اللي جاو ما لقاوش les tailles، رانا فرغناكم les tailles، فرغناكم ال quantité بسم الله ما شاء الله. 12500، واحد ب 15، جوج ب 25. يلبس S و M و L. وشنو راه مش لباس شوية، L تاعو يلبس واحد 17 سنة 18 سنة 16 سنة. tissu في ال coton خاوتي، ال quantité راه كاينه بسم الله ما شاء الله. انا فرغناكم خاوتي سله معمره، راكم تلقاو في السلة اللي مسميه الشجرة هذه منا. تريكو تاع 30 زوج ب 55. لاكوس خاوتنا كي العادة رانا كل يوم نفرغوا منه، راه كاينه la quantité بسم الله ما شاء الله. هذا السعر تاعو خاوتنا 30 زوج ب 55000. ها والله يبارك. كثروا لنا les commentaires partage خاوتنا، دوك نزيدو نعطيكم الاسعار منا. الله يبارك بسم الله ما شاء الله خاوتي، راهو كل جديد الله يبارك منا كي العادة والعوايد. المحل هذا خاوتي راهو كل يوم فيه جديد، المحل هذا خاوتنا راهو كل يوم فيه جديد. خاوتنا الكوكوطه كيما وعدناكم قلنا لكم غدوه راهي تتوفر ال neuf وال onze، رانا جبناكم منها la quantité ال neuf. وال11 وال15 الهاي ستار خاوتي ثاني راهي متوفره، quantité راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله. دوك نعطيكم الاسعار تاعها، كثروا لنا ال partage، les commentaires. لا اله الا الله محمد رسول الله. حمودي، جبتي تيكيات؟ هاتي تشوف تيكيات. ها هاي قطتي حلوتي تاع الصباح، هاي وراهي راكده، هاي راكده لهيه. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتي ال partage، les commentaires. الله يبارك. وراهم العجايز، وراهم les j'aime، وراهم les commentaires، وراهم les commentaires. bonbonnière خاوتنا حجم صغير، هاي قد ما قاعدة الحجم تاعها راهي حجم صغير، بسم الله ما شاء الله، روعه وزينه. تاع سني صغير، تاع مانيش على بالي كيف وين تحطوها ولا وين ديروها ولا واش تحطوا فيها. المهم خاوتي ال quantité راهي كاينه منها، la quantité. السعر تاعها 50000. هذه bonbonnière هاي قد ما قاعده، السعر تاعها 50000. ال porte-serviettes خاوتنا اللي جاو بزاف ناس وسقسيو عليها، راهي عاوده توفرت، ال quantité راهي كاينه، السعر تاعها 22000، 22000 السعر تاعها خاوتي، 22000 فقط، 22000. quantité خاوتنا راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله. ال bonbonnière 50000. عاودي تشوف الشيخ l'ensemble 110. انا نجيب كمل افتح لي سيرياتك الله يحفظك، افتح السيريات. هذا براندمان، هذاك البرا، هذاك براندمان، هذا كيما جبنا فيه شعبان مليح، هذاك الزين هذاك. خاوتي ترموس تاع 375 راهي عبده توفرت، فيها blanc وفيها noir، ال quantité راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله، تاع الضياف، تاع حطات، تاع عياد، تاع مناسبات، تاع افراح، تاع في كل مكان وفي كل زمان. هذه ترموس خاوتي راهي بهيونه بزاف، شوفوا الله يبارك كي دايرة زينه. هذه ماشي تاع دوامي خاوتي، للاسف الشديد، راهي تاع ضياف مناسبات، السعر تاعها 375. نجيوكم لهنا ال bras mixeur خاوتي 400 واط براندمان خاوتنا، هذا راهو تاع الشركة تاع الهاي ستار. كي نقول الهاي ستار راكم تعرفوا واش قاعد نهضر. هذا خاوتي البراندمان، هذه راهي تابعه للشركة تاع الهاي ستار، هكذا كيما نقولوها، راهو groupe فريد. في deux vitesses خاوتي، 400 واط، موتور تاعو بسم الله ما شاء الله روعه. هاو خاوتي روعه براندمان، اللي يعرف براندمان خاوتنا يتكلم ويتحدث، الله يبارك، روعه روعه. ال quantité خاوتي راهي كاينه، السعر تاعو 235 الف، نفس ال prix cocotte، 235 الف. عندنا البلاطو خاوتي، هذا راهو solde خاوتنا، هذا كان يبيع فيه مولاه ب 70 الف، هذا كان مولاه يبيع فيه ب 70 الف. هاو قد ما قاعد، تاع كاطو، تاع مكسرات، تاع مقبلات، تاع مملحات، يصلح لكلش خاوتي. السعر تاعو 60 الف، هذا السعر تاعو 60 فقط. ال quantité هاي اللي كاينه خاوتنا، هذا انا شريناه solde، السومه تاعو 60 الف. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا la série noire راهي عاودت توفرت، السعر تاعها 420 الف، 24 pièces، service à table في ال noir خاوتنا، كي العادة والعوايد. فيها كيما نقولوها هذا هكذا 6، الحجم الكبير هذا 6، فيها هذا تاع deuxième plat، حجم كيما نقولوها هاك يجي هكذا ثاني 6، وفيها ال plat صغير 6، وفيها ال bol تاع الشربه 6، 420 الف. ال quantité خاوتنا راهي كاينه، كيما على بالكم رانا كل يوم نجيبوا منها، بسم الله، مش كل يوم، كل يومين، يومين نجيبوا الكحله، يومين نجيبوا البيضاء. كيما نهار السبت ان شاء الله راهي عندنا البيضاء ان شاء الله. 375، 420 الف. الكوكوطه خاوتي تاع 9 420، 15 اطره تاع الهاي ستار 950، 11 اطره هذه تاع الاركودور، حاجة مليحة خاوتي والله غير هايلة، الله يبارك، finition وخدمه، وراكم على بالكم بسم الله ما شاء الله واش فرغنا منها الاسبوعين الماضيين هذو، فرغنا منها بسم الله ما شاء الله quantité كبيره، ما كانش اللي جاش كان منها ولا قلنا الكوكوطه راه ماشي مليحة. كوكوطه خاوتي بسم الله ما شاء الله روعه، ثقيلة و finition فينيا. نحكي لكم حكاية خاوتي وانتم دبروا راسكم. هذه خاوتي الشركة تاع الاركودور هذه راهي عندها واحد 6 شهور ولا 7 ملي كيما نقولوها دخلت الجزائر، وكيما هذا مول الشركة بعد هذا راح يديروا l'usine تاعها لهنا كيما نقولوها. على بالكم راه لازم كيما نقولوها يخدم خدمة مليحة باه يسوق المنتوج تاعو باه يمشي له، وراح يدير l'usine تاعها لهنا في الجزائر خاوتي، والله غير روعه بسم الله ما شاء الله، ما تندموش عليها خلاص. السعر تاعها تاع 11 اطره 520 الف، تاع 9 اطرات خاوتنا 420. ال quantité بسم الله ما شاء الله راهي كاينه. نجيكم لهنا خاوتنا les porte-gâteaux هذو خاوتي تاع حلويات، تاع امورات، تاع رايس، ال quantité راهي كاينه خاوتي، وكاينه ال double تاع السلعة اللي راكم تشوفوا فيها لهنا، كيما نقولوها ما عندناش وين نحطوها كامل، راهي كاينه ومتوفره، تسمى تخلص زيد نعاودو نفرغوا في بلاصتها. خاوتي هذه هاو الحجم تاعها قد ما قاعد، شوفوا الشكل تاعها كي جاي بسم الله ما شاء الله، راهي كيما نقولوا الحجم تاعها مقدره، ماشي كبيرة بزاف وماشي صغيرة، هاي قد ما قاعدة خاوتي روعه. روعه. السعر تاعها 110000، هذه السعر تاعها 110000. رانا خدمناها في شعبان، في رمضان خاوتنا، الايامات الاخرين تاع العيد، والناس كل دواء الحمد لله يا ربي العزيز. هي والموديل هذا جبنا لكم شكل واحد اخر في رمضان، دوكا بدل الشكل كما نقولوها، عاودوا غيروا الشكل تاعها، بدلوا ال motif لهنا، بدلوا لها ال motif لهنا. روعه. هذه deux étages، porte-gâteau deux étages، السعر تاعها ثاني خاوتنا كيف كيف 110000، السعر تاعها 110000. ال quantité خاوتنا رانا نقولوا نعاودوا، راهي كاينه la quantité، surtout تاع ال porte-gâteau هذو خاوتنا اللي راه فوق الطاجيره. البرمة خاوتنا اللي جبنا البارح presque راهي خلاص خاوتي. غدا ان شاء الله وقايت 10 ل 11، اللي ما داوش واللي جاو العشية حوسوا على البرمه، surtout ال modèle هذا، surtout اللي جاو حوسوا على الموديل هذا تاعي هذا اللي تجي فيها معاها المغطى. هذه خاوتي بقات لنا غير حبه فريدة كما نقولوها، داوها الصباح وجاو قلبوها العشيه، قال لك باللي راه جاتنا صغيره، حوسوا على حاجة اكثر منها. غدا ان شاء الله اختي العزيزة اللي قلتي هذه، غدوه ان شاء الله راهي كاينه الكبيرة باذن الله تعالى. خاوتنا مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمودي هذا واش شرحنا كل شيء فيه القش هذاك، واش شرحنا، واش فرغنا، ما بقى والو. جرب شو جرب moteur silence، moteur silence. خاوتي كنت تسمعوا، بقى لاض، بقى لاض، زيدي deuxième تاعو. مليح مليح، جربته انا، جربته في نتوما جبته. خاوتي راكم تسمعوا في الرنا، صدقوني خاوتي غير برا روعه البرا هذا، بسم الله ما شاء الله، موتور تاعو روعه كيما راكم تشوفوا فيه. فتحنا مليح الله يبارك، تما غير سكر هبط الريدوات، هيا روح. هذه الاخرى. هي ça y est la finition، la finition، هيا روح من هي، ما كان حتى واحد.